ما عندناش ماركة مغربية اللي كتمثل، فهمتي، هاد الخصلة ديال الضيافه، OK. Alors علاش لا ما نديروهاش، فهمتي، حنايا كمغاربه؟ ما درناش حنايا، ما نستناوش فرنسا يجيو يديروها لنا ولا الماريكان يجيو يديروها لنا. علاش انا توجهت لهذا المجال هذا؟ كنت كندير e-commerce قبل، mais كنت ديما passionné بالعقار. Alors بديت العقار اللي وصلني ستاي هير، اللي اليوم الحمد لله ماركة كما قلتي مغربية مفخره، ماشي غير حنايا ولكن اي مغربي. خويا، انا كنريح فيها شخصيا، كنصيفط الاصدقاء ديالي، كيجي عندي شي واحد اجنبي كنصيفطو النيشان، كنريزيرفي، ما كنقولهاش لكم. كنشرفوك بعدا. Bien sûr، انا اخر حاجة كي جات ال hosting واعر، كنقول هذاك راه client تاعنا، partenaire ديالنا، خدمنا مع الله ما نقول لك واعر. ستاي هير عندها واحد ال concept business model عجيب. كيفاش كتخدموا نتوما de base؟ كيفاش ال growth ديالكم؟ حنا اليوم جينا هذا l'événement هذا علاش؟ حيت هذا l'événement هذا كتلقى فيه مجموعة من الماركات، لا ديال الحوايج لا ديال الماكله. الناس اللي كيجيو هنا كيحضروا l'événement مجموعة من المستثمرين، عنده واحد راس المال 20 مليون، 30 مليون، 40 مليون درهم، ولا كما قلتي ابتداء من 5000 درهم، وباغي يدير واحد ال franchise، باغي يدير واحد الماركه. Alors ستاي هير اليوم c'est la marque marocaine الوحيدة اللي كاينه في هذا l'événement هذا اللي تقدر تجي تستثمر في الفندقه، بمعنى تجي دير l'hôtel ديالك، تبنيه، تقادو في المدينة اللي بغيتي، وستاي هير غادي تجي غدير la gestion ديالو. بمعنى انت شنو كتعرف؟ كتعرف عندك l'hôtel ديالك خدام، كيدخل لك واحد ال rendement. ستاي هير كاع المشاكل، les opérations، ال communication، ال marketing، les réservations، كتكلف بهم ستاي هير بالماركه ديالها. وفي الاخر انت كتاخذ، فهمتي، ال chiffre d'affaires كامل، كتعطي ستاي هير، فهمتي، un petit pourcentage من الربح اللي كيبقى في الاخر. Alors هادشي كنديروا اليوم الحمد لله.